شهدنا بوحدانيته وقدرته وحكمته وعلمه، فهو الذي يقلب الليل والنهار ويجري السفن في البحار، سبحانه هو العزيز الغفار. ونشهد برسالة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ما بقي الليل والنهار. أما بعد، سادتي وزملائي، إني أريد اليوم أن أسلط الضوء في هذه الحفلة الميمونة المنعقدة بعنوان المسابقة الكتابية للنادي العربي على الموضوع المحدد، وهي العصبية الجاهلية التي تهدد كياننا الإسلامي. يا زملائي، كثير من الأمراض الخلقية والأدواء المعنوية عمت وشاعت في مجتمعنا الإسلامي اليوم. إن هذه الأمراض تجوف أساس مجتمعنا، إنها تخرب كياننا وتفسد بيئتنا، إنها تحكر شخصيتنا ووجودنا، إنها تذلل رفعتنا وعزتنا، إنها تفرق وفاقنا وشملنا، إنها تمزق جمعنا ورباطنا، إنها تتسبب الخلاف والشقاق، تتسبب الفساد في الدين والدنيا. فانفصمت عرى المجتمع الإسلامي العالمي انفساما إلى آخر الحد، صارت أفراده كالغنم القاسية التي تأكلها الذئاب الأمريكية الصهيونية اليهودية جراءة وجسارة. يا زملائي، من هذه الأمراض المعنوية الهامة التي قد شاعت فينا هو المرض من العصبية الجاهلية. فنرى أمامنا رجالا وأفكارا، حركات ومنظمات، مؤسسات وحكومات، إنهم تبعدوا وتخلفوا عن المحور الأساسي من كلمة الإسلام. فهذا يدعو إلى القومية الشنيعة البغيضة، هذا يدعو إلى الجنسية الخيالية المنحرفة، هذا يدعو إلى الوطنية المهلكة المتنافرة، هذا يدعو إلى شرذمة مقصوصة، هذا يدعو إلى الفوارق اللونية والنسبية. فهو يحيي بهذه الدعوة تلك التعاليم الجاهلية، تلك التعاليم الضالة، تلك التعاليم المهلكة التي جاء لإزالتها خاتم الأنبياء أفضل الرسل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واجتهد إقلاعها طول حياته المباركة الشريفة اجتهادا بالغا مخلصا، حتى داس بأقدامه جهالة الجهلاء وعماية العمياء، فنادى نداء سافرا فقال: لا فضل لعربي على أجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأسود على أبيض، ولا لأبيض على أسود، إلا بالتقوى. يا زملائي، ألا تعلمون أن خلافة التركية في الزمن الأخير كانت قوة للإسلام والمسلمين؟ إن العالم الإسلامي كله كان يعيش تحت رأيتها عزة ووقارة، فكانت لها عزمة وشوكة، لها غلبة وسيطرة، لها دولة وسولة. والمعاندون من الدين والمخالفون من الإسلام كانوا يتزلزلون خوفا من طاقتها وقوتها. لكن تزلزلت هذه الخلافة التركية العثمانية، إنها كيف تحقرت وتجوفت، كيف تفرقت وتمزقت. هذا معلوم لدى كل من يقرأ التاريخ. إن هذه العصبية من التركية والعربية أدت إلى هذه النتائج الوخيمة السيئة. إنها مزقت قباء الخلافة التركية الإسلامية وقطعتها إلى بلدان صغيرة، فلم يبق لها وزن أمام القوات العالمية المعادية التي تدوس المسلمين وبلدانهم دوسا ظالما جابرا. يا شبان المعاهد الإسلامية، إن العالم الإسلامي لو يريد النجاح والفلاح، يريد العزة والشوكة، يريد السيطرة والغلبة، فعليه أن ينحي هذه العصبية الجاهلية العمياء، ينحيها من مجتمعاته وحكوماته وأفراده، ويعمل بهذه التعليمات الأخوية الإسلامية. إنما المؤمنون إخوة، المسلم أخو المسلم، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده.
ولا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. ونعمل بالعمل الحقيقي بهذا القول من شاعر الشرق الدكتور إقبال: أكسروا أصنام اللون والدم واتحدوا بملة واحدة. أكسروا أصنام اللون والدم واتحدوا بملة واحدة، فلا يبقى الفرق بعد ذلك بين أهالي العراق والأفغان، وما علينا إلا البلاغ.